شبالكم نتوما؟ شبالكم نتوما؟ حكموا. شبالكم؟ شبالكم؟ ها نتوما شبالكم؟ واش ظلموهم ديك الناس؟ ظلموها؟ واش ظلموها؟ هذه كتقول لكم انا ولدي ما كنتش عارفاه، انا صيفطو للبوليس. والله انا ما كنسبها ولا عندي معاه مشكل، انا غير ديك اللعيبة ديال التناقض ما عندنا ما نديرو به. انا ولدي ما كنتش عارفاه، انا ولدي ديتو للبوليس، انا ولدي درت به plainte، انا ولدي كدا، انا اش غادي ندير، انا ما عارفاش، انا كدا. علاش هي هادشي كامل هادشي؟ حتى هي ولات دايرة اليد معاها. نتوما دابا من خلال هاد الفيديو نتوما اش كيبان لكم؟ واش الناس ظلموها؟ بغات تشري الرونج حتى هي. وفاش كيبقاو يهضروا حنا ما عارفينش، حنا ما عارفينش، حنا ما عارفين، شاد البارح القران في يديها. لا شديتي الميمه اخالتي، لا شديتي القران اللي في يديك وحليتي داك كتاب الله وتصفحتيه، الا كنتي كتامني به غتقلبي على سورة هود وشوفي شنو دار الله بقوم لوط. ما فهمتش البارح هز قران في يديها وكتحلف فيه، كتقول لك هذا القران غيخرج في عباد الله. ديك القران اللي حليتيه غتلقاي فيه سورة هود، غتلقاي ربي شنو دار بقوم لوط. الا كنتي كتامني بديك كتاب الله. الضرر ديال المثلي ماشي هو اللي كان داير business كتستافد منه الامة. الضرر ديال المثلي هو الا مشيتي درتي بحالو. اما مثلا واحد المثلي عنده مخبازه والناس كيشريو من عنده، ما فيهش ضرر هادشي المجتمع. حنا ما عندناش مشكل مع الشخص، فهمتي؟ انا جينا نقلبوا في المجتمع ديالنا نلقاو 70,000 مثلي داير projet ما كيضرش الناس. مثلي مرحبا به، الا كان يدير projet وكان فيه المنفعة العامة ماشي مشكل. المشكل انه داكشي اللي كيدير، السلوكيات ديالو، السلوكيات المثلية هي اللي عندنا فيهم مشكل. اما مثلا واحد المثلي يدير projet وخدام على راسو وكيفيد به المجتمع ماشي مشكل، هذا ماشي ما ضرش المجتمع هادشي. على ما كاينش مثلا تلقى مثلي طبيب، تقدر تلقى مثلي كذا طبيب كينفع المجتمع. على دابا انت مثلا الا كنتي غادي دير عملية ومريض بقلب مثلا، وجابوا لك واحد الطبيب مثلي ديال القلب، تقول لهم لا هذا مثلي ما يديرليش عملية ديال القلب. يعني في حنا ما عندناش مشكل في المنفعة، فهمتي؟ عندنا مشكل في الضرر. انت بلادك شنو عطاتك؟ هذه بلادي ما كنتسناش تعطيني، حسابي ارضي ارضي. دابا نتوما ما كتفهموش هاد اللعيبة. دابا البلاد خاصها تعطيك. سورة هود شنو كتقول؟ كتقول لك بان قوم لوط ربي نزل عليهم البركان وديك الشيء. واللي قال لك ما كايناش، نعطيك الدليل. اللي قال لك ما كايناش الشريف، ديك بومبي اللي كاينه في الطاليان. الناس اللي مشاو للطاليان، انا مشيت للطاليان، مشيت لبومبي، كاين الناس متحجرين، كنهبط عليهم البركان وتحجروا مازال لحد الساعة. ديك المدينة اللي هبط عليها البركان كاينه، كيفاش ما كايناش؟ كيفاش ما كايناش؟ كيقول لك بان واحد كتب لي غير قصص خرافية، يعني القران قصص خرافية. دابا سورة هود فاش كيقول لك ربي قوم لوط نزل عليهم البركان وحجرهم، مشيت لبومبي انا كاينه، لقيت ديك المدينة بانها كاينه اللي هبط عليها البركان، شفت بعيني، دخلت ساريت فيها وشفت كلشي. في النواحي نابولي كاينه والناس محجره. نجبد لك دابا الفيديو، انا جبت لك دابا الفيديو اخويا. واخ هاين نمشي كنبرا واش كنتسارى في الطاليان، غندخلو لهنا غنكتبو في يوتيوب هشام ملولي in Europe، in Europe. واخا ها هو هشام ملولي in Europe، هذا غادي ندخلو له. كيفاش نقدر نعرف شحال ساويه داري؟ اللي قلت يا خويا معقد وغادي ياخذ بزاف. المهم حتى هي بلاصة زوينة، هاد المدينة كتخلص 11 الاورو باش تدخل تشوفها. الناس اللي ما كيشوفوش معنا live فيسبوك كنوريهم، بعد باش نديرو الفيديو غنجمعو نوريهم هادشي. المهم حتى هي بلاصة زوينة، هاد المدينة كتخلص 11 الاورو باش تدخل تشوفها. المهم pas mal. ها هي هنايا دخلت لاش تبعيني هاي. باش تمشي هاي. هاي كاينه هاد المدينة كيفاش كذوبه هاي. شي حاجة زوينة.